كلنا بمدارسنا أو حتى بمعاهد تعلمنا لغة تانية مع لغتنا الأساسية لمدة سنين، وبعدين تفاجأنا إنه نحن ما عنا القدرة إنه نحكي هاي اللغة بشكل منيح. ما بنستخدم كامل الأفعال بالشكل الصح، كلماتنا محدودة. السبب واحد، وهو الطريقة يلي تعلمنا فيها. عملنا جهد كبير بس النتائج ما كانت قده. هي الطريقة الأكاديمية خلت عنا معلومات عن اللغة بس، مو عن كيفية استخدام اللغة. وهذا هو السبب يلي بيخلي أي حدا فينا عم يواجه صعوبة بالحكي رغم معرفته لكل القواعد. نحن هلأ بسلسلة الفيديوهات هي رح نحكي عن أهم النقاط يلي لازم أي متعلم للغة العربية يعرفها ويطبقها ليقدر يحكي بطلاقة. معكم هالة الزيات، مدربة على اللغة العربية العامية باللهجة السورية. رح ننتقل هلأ للنقطة الأولى. حفظنا كتير كلمات، صفات، أفعال ضمن قوائم وملصقات. طيب السؤال، قدرنا نستخدمهم؟ عرفنا الشكل الصح للفعل حسب الزمن؟ لهيك النقطة المهمة اللي رح نحكي عنها بهذا الفيديو هي ما تتعلموا كلمة لحالها، تعلموها ضمن جملة. كيف يعني؟ مثلا فعل بحب، إذا بدنا نحفظه بهذا الشكل بحب بحب بحب، لما بدنا نجي نستخدمه حتكون طريقتنا لاستخدامه غلط لسببين. الأول، لما بدنا نقول بحب فهي عن الضمير أنا. طيب إذا بدي أقول هو مثلا، بدل ما نقول هو بحب القراءة رح نقول هو بحب القراءة، وهذا غلط لأنه بيبين إنه عم نحكي عن الشخص الثاني كأنه عم نحكي عنه. السبب الثاني، ما عرفنا الشكل الصح لهذا الفعل حسب الزمن. مثال، فعل بدي بيكون بهالشكل فقط مع الضمير أنا وبالزمن الحاضر البسيط. طيب إذا بدي استخدم هذا الفعل مع الضمير هو وبالماضي كيف رح يكون؟ لما ما بيكون في بذهننا أمثلة رح نستخدمه بشكل غلط. بدل ما نقول هو كان بده كتاب رح نقول هو بدي كتاب، وهذا الشيء كتير غلط لأنه ببين إنه عم نحكي عن الشخص الثاني كأنه عم نحكي عنه وبالزمن الحاضر مو بالماضي. الفكرة الأهم من هاد كله إنه الجملة يلي منتعلمها فينا نستخدمها بشكل مباشر وبالوقت المناسب إلها. مثلا نحن وقت العيد منقول كل عام وانتو بخير. لو كنا عم نتعلم كل كلمة لحالها ما رح نعرف إنه استخدام كل هالكلمات ضمن جملة رح يعطينا جملة كاملة عن الثقافة العربية وقت العيد. يعني كلمة عام لحالها إلها عدة معاني. مثلا بشكل عام، كلمة عام لحالها تعني السنة، وعكس كلمة خاص هو عام. الكلمة يمكن يكون لها أكثر من معنى، وعن طريق الجملة يمكن فهم كيفية الاستخدام وفهم الثقافة الخاصة بالمجتمع. مثل ما لاحظنا لما قلنا جملة كاملة صار الفعل أسهل للفهم، وكمان الجملة الكاملة هي أسهل للحفظ. الجهد يلي عم نعمله لنحفظ كلمة واحدة صار أقل لما نتعامل مع هاي الكلمة ضمن جملة. هلأ أكيد عرفتوا ليش مو صح نحفظ كلمة لحالها، والأسهل والأفضل إنه نحفظ جملة كاملة. هذا الفيديو كان للنقطة الأولى، رح كمل معكم ببقية النقاط بالفيديوهات الجاية. لهيك لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد، وتخبروا رفقاتكم يلي حابين يتعلموا اللغة العربية إنه يشتركوا بالقناة. استنوني.